لما يكون في شارع على اسم الحي فأكيد ده شارع مهم. فما بالك بشارع على اسم المدينة والمحافظة ككل؟ أكيد هيكون شارع أهم. حكايتنا في الشوارع وجولاتنا لسه مستمرة، وإحنا النهاردة بنزور مع بعض شارع الجيزة. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. احنا النهاردة موجودين في الجيزة وهنتمشى في شارع على اسم المحافظة العريقة وهو شارع الجيزة. حلقتنا بدأناها من شارع مهم في الجيزة برضو وهو شارع التحرير، ورايحين مع بعض لميدان الجلاء، ومن عنده هنبدأ رحلتنا اللي هنغطي فيها بإذن الله شارع الجيزة أو شارع شارل دي جول ومعظم الأماكن المحيطة بيه زي ما هنشوف مع بعض. شارع التحرير شارع طويل وبيعدي مناطق كتير، وبيبدأ من ورا من عند شارع السودان وبيوصل لغاية ميدان عابدين، بيعدي ميدان الدقي وميدان الجلاء وميدان التحرير وميدان باب اللوق، وبيبدأ من الجيزة وبيكمل في القاهرة. احنا كده داخلين مع بعض على ميدان الجلاء، واللي لو كملنا طريقنا على طول هنعدي كوبري الجلاء وهنكون في الزمالك. ولو دخلنا شمال من الميدان هنتمشى بقى على كورنيش النيل، وهننتقل من الدق اللي احنا فيه للعجوزة والمهندسين ومبابة والوراق وغيرهم من المناطق. موجود هنا في الميدان تمثال لعميد الأدب العربي الدكتور طه حسين. وخلاص بقى احنا هندخل يمين على شارع الجيزة واللي اسمه الرسمي حاليا شارل دي جول، وبيقابلنا هنا في اول الشارع فندق شيراتون القاهرة، الفندق المشهور. وعلى شمالنا اول ما هنخش الشارع هنا موجود نفق العجوزة، النفق اللي هدفه اننا نعدي بسهولة ميدان الجلاء واحنا موجودين في مسار حلقتنا مع بعض. ادي الفندق بقى موجود على شمالنا. وعموما كل الشوارع والمناطق المحيطة بنهر النيل مليانة بعدد كبير من الفنادق، ومعظمها فنادق 5 نجوم. شارعنا النهاردة شارع حيوي جدا، رئيسي جدا، وبيربط مناطق كتير ببعض. امتداده بيكون شارع البحر الأعظم، وفي جزء تاني من امتداده بيكون شارع مراد. خلال رحلتنا إن شاء الله هنمشي في ده وهنمشي في ده، وهوضح لكم كل الشوارع اللي هنعدي عليها ومعظم المعالم المهمة جدا في طريقنا، زي مدرسة الأورمان الثانوية بنات اللي موجودة على شمالنا هنا. واحنا لسه موجودين في شارع الجيزة، وموجود هنا اهو كوبري المشاة، وعلى شمالنا هنا الشارع الموازي لمسار حلقتنا مع بعض وهو شارع النيل اللي كان لينا رحلة مهمة جواه. وعلى شمالنا دلوقتي هنقابل مجلس الدولة المصري، وبنكمل مع بعض وبنستكشف شارع جميل من شوارع الجيزة. لو لسه موجود معايا في الفيديو أتمنى أنك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. على يميننا وشمالنا هنا محطة مية الجيزة، واحنا ان شاء الله هننزل نفق هسميه نفق نهضة مصر. ولو ما نزلناش النفق ومشينا من جنبه هنروح على شارع نهضة مصر، وهنقدر نوصل لجامعة القاهرة. هنروح على ميدان وتمثال نهضة مصر، وهتكون جنينة الحيوانات قدامنا مباشرة. نفق اللي احنا نازلينه بيعدينا تقاطع شارع نهضة مصر، وكمان كوبري الجامعة بيكون موجود على شمالنا. لو حتى الإرشادية هنا موضحة الاتجاهات إن يمنا بنروح على شارع النهضة والجامعة ومحور صفت اللبن، ولو كملنا على طول زي ما هنعمل بإذن الله بنروح على ميدان الجيزة وشارع البحر الأعظم وشارع الهرم والطريق الدائري. نفق كان مهم جدا، حل مشكلة مرورية كبيرة كانت دايما موجودة في تقاطع شارع الجيزة مع شارع نهضة مصر. نفق طبعا اتجاهين، للي جاي من شارع الجيزة ورايح على الميدان، أو اللي جاي من الميدان وهيكمل في اتجاه الدقي والعجوزة والمهندسين ومبابة. هنلاحظ واحنا مع بعض ان بعد ما نطلع من على النفق اللي احنا موجودين جواه هنلاحظ ان شارع الجيزة مش تجاري قوي الا في امتداده في الجزء الخاص بشارع مراد، ولكنه شارع سكني بشكل كبير. كمان موجود فيه فنادق مهمة زي ما شفنا وهنشوف مع بعض واحنا طلعنا من النفق. وجنينة الحيوانات
اللي بقت على يمنا موجودة في جزء كبير من الشارع. كلنا لينا ذكريات جميلة مع الجنينة دي بمساحتها الكبيرة، واللي هي أكبر حديقة حيوان في مصر والشرق الأوسط، وأول حديقة حيوان في أفريقيا، واتعملت سنة 1891، ويتم فيها حاليا أكبر عملية من عمليات التطوير. وزي ما حضراتكم شايفين موجود على شمالنا هنا فندق الفور سيزونز الشهير من فنادق ال5 نجوم اللي موجودة هنا في شارع الجيزة. وما زلنا مع بعض في الجيزة وفي شارع الجيزة. النفق اللي قدامنا لو نزلناه، وان شاء الله هننزل منه في نهاية الرحلة، هيوصلنا لشارع بهي الدين بركات، ومنه لشارع البحر الأعظم، واحد برضو من أشهر شوارع الجيزة، ومنه بنوصل للطريق الدائري، وبنوصل كمان للمنيب، ومن بعده عدد من قرى محافظة الجيزة. عند اللفة اللي جاية بينتهي شارع الجيزة بمسماه، سواء شارع الجيزة أو شارع شارل دي جول، وبيكمل الشارع باسم شارع مراد، واللي اسمه برضو بقى اسمه طه حسين. برضو الجزء اللي جاي من أشهر أجزاء شوارع الجيزة. احنا كده في شارع مراد، ولغاية ما نوصل لميدان الجيزة هتلاحظوا بقى في الجزء ده انتشار المحلات والشركات والعيادات والبنوك والمعامل. وموجود هنا فرع عمر أفندي الشهير في شارع مراد. ومع بعض لسه في واحد من الشوارع المهمة في الجيزة. ولو لسه موجود معايا في الفيديو، أتمنى أنك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. الشوارع اللي على يمنا هنا بتوصلنا لشارع جامعة القاهرة، والكوبري اللي قدامنا هو كوبري الجيزة المعدني اللي موجود فوق ميدان الجيزة. كوبري مهم، ليه منزل هنا على شارع مراد، وليه منزل بيوديك لكوبري عباس، ومنزل لشارع جامعة القاهرة، وليه 3 مطالع من شارع فيصل والهرم وشارع ربيع الجيزي أو صلاح سالم. مطعم جاد المشهور هنا برضه في شارع مراد على يمنا، وبعديه على طول مكتبة سمير وعلي. واحنا طبعا مش هنكمل رحلتنا وندخل على ميدان الجيزة، لكن احنا ان شاء الله هنلف من تحت الكوبري عشان نرجع نستكمل جولتنا في شارع الجيزة وكل الشوارع المحيطة بيه بإذن الله. طبعا لو كملنا طريقنا من الميدان هيكون عندنا اختيارات للدخول لشارع الهرم، او نطلع الكوبري وننزل على فيصل، او نكمل لشارع السودان لو ما طلعناش الكوبري، او ندخل يمين على شارع جامعة القاهرة، او نكمل على طول على شارع ربيع الجيزي نوصل لأم المصريين ولساقية مكي وللمنيب. لكن احنا دخلنا اهو من تحت الكوبري ورجعنا مرة تانية في الاتجاه المقابل كده، وهناخد بقى الاتجاه المقابل في شارع مراد، وبعدين هنكمل شارع الجيزة في الاتجاه التاني. ما زلنا مع بعض في شارع مراد، واللي كان زمان جزء من سوق تجاري كبير كان اسمه السوق النيلي، لما كان النيل والفيضان بيوصل لغاية الأهرامات. شارع هنا اسمه بيرجع لمراد بيك المملوكي، واللي كان ساكن في المنيل وخلى الشارع هنا سكنة عسكرية مملوكية. شارع هنا ممكن نسميه يعني بؤرة تاريخ الجيزة، ورغم صغر امتداد الشارع زي ما احنا شايفين مع بعض، لكن هو من الشوارع المهمة جدا، واللي عدد كبير جدا من أهل الجيزة بيحبوا حتى إن هم يتمشوا فيه. احنا كده في اتجاه رجوعنا لشارع الجيزة أو شارع شارل دي جول، ولسه بنتعرف مع بعض على أسماء عدد كبير من الشوارع المحيطة بالشارع هنا من اليمين أو من الشمال. لسه موجودين مع بعض في شارع الجيزة، وكل الشوارع اللي على يمنا بتودينا لشارع النيل والنهر النيل.
وعلى يمنا هنا في برج نايل تاور، وعلى شمالنا بامتداد كبير موجود حديقة الحيوان الشهيرة شارل دي جول، اللي هو الاسم الرسمي لشارع الجيزة اللي احنا موجودين فيه دلوقتي. هو متسمي على اسم واحد من أشهر القادة العسكريين والسياسيين في تاريخ فرنسا، بيرجع ليه الفضل في تحرير فرنسا من الاحتلال النازي خلال الحرب العالمية الثانية، وكان رئيس فرنسا مرتين. احنا لسه مع بعض بنشوف شارع الجيزة من الاتجاه العكسي، ولسه بنتعرف مع بعض على معالم الشارع هنا، وهننزل كمان شوية النفق اللي هيعدينا شارع نهضة مصر وهيعدينا كوبري الجامعة مرة تانية. ولو لسه موجود معايا في الفيديو أتمنى انك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. داخلين مرة تانية على نفق نهضة مصر، واللي بيعدينا شارع ميدان نهضة مصر، أو شارع نهضة مصر اللي موجود فوق النفق اللي فيه العربيات اللي احنا شايفينها مع بعض. واحنا موجودين جوه محافظة عريقة جدا وليها تاريخ قديم جدا. كفاية ان فيها واحد من عجائب الدنيا السبع القديمة وهو الهرم الأكبر. الجيزة فيها مقابر بعدد كبير من فراعنة مصر القديمة. ومدينة الجيزة اللي احنا فيها هي عاصمة المحافظة، والمدينة فيها 8 أحياء: حي شمال الجيزة، وحي جنوب الجيزة، وحي العمرانية، حي بولاق الدكرور والوراق، وحي الهرم، وحي العجوزة والدقي اللي احنا موجودين فيها حاليا. احنا طلعنا من النفق ولسه كل الشوارع اللي على يمنا بتودينا على شارع النيل، وعلى يمنا هنا بيكون موجود المجلس القومي لحقوق الإنسان، وبعده على طول بتلاقوا السفارة السعودية في مصر. بعد السفارة موجود شارع اليمن ومحطة مية الجيزة. ومن شارع الجيزة والشوارع اللي على شمالنا بتودينا على شارع المساحة وبتودينا على ميدان المساحة. وزي ما حضراتكم شايفين كده مجموعة كبيرة من المعالم بنعدي عليها مع بعض. واحنا ان شاء الله هنلف وهندخل على مجموعة من الشوارع المحيطة بشارع الجيزة. شارع الطحاوية اللي على يمنا ده بيدخلنا كمان على مكتبة مصر العامة، واحنا لسه بنكمل رحلتنا في شارع الجيزة. احنا رجعنا مرة تانية وبقى مجلس الدولة موجود على يمنا، وبعده على طول بنلاقي متحف محمد محمود خليل وحرمه. متحف جميل، وكان القصر اللي عايش فيه الفنان محمد محمود خليل وحرمه، واتعمل متحف بعد وفاته موجود فيه لوحات فنية رائعة، من أشهرها لوحة زهرة الخشخاش المشهورة لفان جوخ، ولوحة الحياة والموت لجوجان، وغيرها من اللوحات اللي هتستمتع بيها. مزار مهم ومختلف للي بيحب الفنون بصفة عامة. قدامنا هنا نفق العجوزة. احنا مش هننزل النفق، وهنلف وندخل مجموعة من الشوارع المحيطة بالشارع هنا، واحنا كده في اتجاه ميدان وفي اتجاه كوبري الجلاء اللي عدينا عليه في بداية رحلتنا. هيكون فندق شيراتون القاهرة موجود على يمنا قبل ما نلف ونرجع ونستكمل رحلتنا جوه شارع الجيزة. احنا بنلف مع بعض من هنا في الميدان، وزي ما حضراتكم شايفين اول ما هنلف هيكون على يمنا اسم الدق الشهير والجميل جدا، واللي مبناه اتطور واتجدد في الفترة الأخيرة.
وزي ما عدينا على ميدان الجلاء دلوقتي، فالجيزة فيها ميادين تانية كتير زي ميدان الجيزة اللي كنا وصلنا قريب منه من شوية صغيرين، وفي ميدان سفنكس اللي موجود في المهندسين، وفي ميدان مصطفى محمود برضو موجود في شارع جامعة الدول العربية، وفي ميدان لبنان المشهور اللي من عنده بنقدر نطلع محور 26 يوليو، وفي ميدان النهضة اللي هنروحه كمان شوية صغيرين واللي قريب من جامعة القاهرة، وفي ميدان الرماية الشهير، وفي مجموعة أكتر من الميادين الداخلية جوه كل أحياء محافظة ومدينة الجيزة. العيد القومي للمحافظة هنا هو يوم 31 مارس، هو اليوم اللي بيرجع لذكرى استشهاد أبناء قرية نزلة الشوبك، ودي موجودة في البدرشين وقت تصديهم للاحتلال الإنجليزي أيام ثورة 1919. احنا كده راجعين في اتجاه ميدان النهضة، ولكننا هندخل من بعض الشوارع الجانبية المحيطة بشارع الجيزة نشوفها ونزورها مع بعض. لو لسه موجود معايا في الفيديو أتمنى انك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. دخلنا بالفعل مع بعض شارع السلولي، والجزء اللي احنا فيه من حي الدقي موجود فيه عدد من السفارات، منهم سفارة باكستان اللي موجودة على شمالنا دلوقتي، واحنا موجودين في منطقة سكنية مميزة زي ما احنا شايفين مع بعض. ومن شارع السلولي هندخل برضو على واحد من شوارع الجيزة المشهورة، وهو شارع هارون، واللي بيمتد من شارع المساحة ولغاية شارع عبد السلام عارف، واللي امتداده شارع ثروة الشهير. هنفضل ماشيين شوية في بعض الشوارع الداخلية المحيطة بشارع الجيزة، وبيقطعنا هنا شارع أمين الرافعي. وملاحظين ان نسبة التشجير جوه الشوارع الداخلية كويسة جدا، زي ما احنا شايفين مع بعض منطقة سكنية هادية، لكن يبدو انها يعني مزدحمة الى حد ما. واحنا هنفضل ماشيين مع بعض، ومن شارع هارون هندخل على شارع رفاعة، وهنروح في وهنتجه لشارع المساحة، وهنتجه لميدان المساحة، وهنتفرج على كمية كبيرة من الشوارع الجانبية المحيطة بشارع الجيزة. بالفعل احنا دخلنا على شارع رفاعة، ويعني حي الدقي عموما انت هنا في وسط البلد حرفيا، جنبك كل مقومات الحياة وقريب من النيل، وشوارعه فيها كتير شوارع راقية وشيك وهادية. واحنا هنطلع بقى على جزء صاخب، ويعني ودايما بيكون زحمة جوه حي الدقي، وهو الميدان التجاري السكني الترفيهي والإداري، وزي ما تحب قول احنا كده بقينا موجودين جوه ميدان المساحة. احنا لسه موجودين في الدقي، ولسه موجودين في ميدان المساحة، واللي امتداده بيكون شارع المساحة اللي هيوصلك مباشرة على شارع احمد زويل او شارع ثروت. ميدان مليان بمجموعة كبيرة جدا من المحلات، زي ما حضراتكم شايفين معايا مجموعة كبيرة جدا من البنوك، معالم كتير جدا موجودة جوه ميدان المساحة. مش هنستكمل بقى الرحلة جوه شارع المساحة، وهندخل من هنا على شارع حسين واصف، وهو الشارع اللي هيرجعنا لشارع الجيزة مرة تانية في رحلتنا الممتدة مع بعض. الدقي اللي احنا فيه بدايته كانت ريفية، تخيلوا الجزء أو حي الدقي اللي كلنا عارفينه واللي كلنا بنحبه بدايته كانت ريفية، كانت قرية من قرى ريف الجيزة. لكن ايه اللي خلاها واحدة من مناطق القاهرة الراقية؟ الإجابة دايما بتكون الموقع، موقع قريب جدا من القاهرة، وده اللي خلى الأثرياء يسكنوا هنا بشكل كبير. كانوا في الأول بيمتلكوا المزارع وبيبنوا مجموعة من القصور حوالين المزارع دي، لغاية ما اتغيرت معالم الدقي وبقت كلها مجموعة من القصور، وبعدين القصور والفلل دي اتحولت لعدد ضخم جدا من العمارات السكنية زي ما احنا شايفين مع بعض.
يعني اسم الدقي بيرجع لعيلة الدقي اللي جت من الصعيد وسكنت هنا واتسمت المنطقة على اسمها، ورغم كده العيلة سابت الدقي وراحت على المنوفية. احنا كده في اتجاه شارع الجيزة مرة تانية، وزي ما احنا شايفين مع بعض فشارع الجيزة تقريبا موازي لشارع المساحة، وهما الاتنين تقريبا موازيين لشارع الدقي الشارع الرئيسي في الحي. ولو لسه موجود معايا في الفيديو اتمنى انك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. احنا طلعنا مرة تانية على شارع الجيزة، وهنروح بقى على شارع نهضة مصر من جنب النفق هنا عشان يبقى شفنا أكبر كم من الشوارع المحيطة بمسار حلقتنا مع بعض. على يميننا هنا شارع عبد السلام عارف، واللي على ناصيته الهيئة المصرية العامة للمساحة، واللي كانت سبب في تسمية شارع وميدان المساحة اللي زرناهم دلوقتي مع بعض. شارع عبد السلام عارف هو اللي بيكمل باسم شارع ثروت أو شارع أحمد زويل، واحد من الشوارع المحيطة بحرم جامعة القاهرة، ومنه بنوصل لبين السرايات والمحور صفت اللبن والشارع السودان ولبولاق الدكرور. زي ما حضراتكم شايفين احنا داخلين دلوقتي على ميدان نهضة مصر، وقدامنا البوابة الرئيسية لحديقة الحيوان في الجيزة، وشمالنا من الميدان هنا بيكون كوبري الجامعة، وموجود هنا قدامنا تمثال نهضة مصر المعروف واللي عمله المثال محمود مختار. وهندخل مع بعض مباشرة شارع نهضة مصر، وأول ما هندخل هنا بنكون بين جنينتين مهمين جدا في الجيزة، هي حديقة الأورمان اللي موجودة على يمنا وحديقة الحيوان اللي موجودة على شمالنا، وقدامنا بقى قبة وساعة جامعة القاهرة اللي موجودة في الجيزة. لكن احنا هنلف وهنرجع مرة تانية لمسار رحلتنا مع بعض، وهو شارع الجيزة أو شارع شارل دي جول. بقينا موجودين مرة تانية في شارع الجيزة مع بعض، وجنبينا على شمالنا النفق وعلى يميننا حديقة الحيوان، ورحلتنا قربت تنتهي، ولكن ما ينفعش ننهيها إلا لو دخلنا على شارع النيل وقربنا من نهر النيل عشان نشوف كل الاتجاهات اللي ممكن تروحها وإزاي توصلها من مسار رحلتنا مع بعض. يعني الناس اللي راكبين الموتوسيكلات كده في الشتاء الموضوع بيكون صعب جدا، ربنا يستر عليهم من نزلات البرد، لان الجو بيكون ساقع جدا، وطبعا في خلال سرعة الموتوسيكل بيكون الهواء اكتر، فربنا يحميهم دايما يا رب. لسه موجودين في شارع من اميز شوارع الجيزه زي ما حضراتكم شايفين، ومن اكترها معالم ومن اكتر الشوارع الحيويه واللي بتوصلك لمناطق كتير زي ما احنا شايفين مع بعض. النفق اللي قدام حضراتكم ده هو اللي بيوصلك لكوبري عباس وبيوصلك لشارع البحر الاعظم. احنا هنلف بس وهندخل على شارع النيل، وبعدين هنرجع مرة تانية وهننزل ان شاء الله النفق ده وهنروح على شارع البحر الاعظم في نهاية رحلتنا مع بعض جوه شارع الجيزة. لفينا مع بعض زي ما حضراتكم شفتوا معايا، وهندخل في الشارع اللي جاي يمين وهو شارع الدكتور محمد صبحي.
وزي ما قلت من شوية، كل الشوارع اللي موجودة على يمنا بتوصلنا لشارع النيل، وبتوصلنا لكورنيش النيل، وبتوصلنا لتمشية جميلة جدا، سواء كان لأهل الدقي أو أهل الجيزة أو أهل القاهرة، وكل اللي بيحب نهر النيل ويحب ان هو يتمشى فيه. فشارع النيل من الاماكن الجميله جدا، زي ما حضراتكم هتشوفوا معايا. شارع كان لينا رحله جواه وموجود في فيديو خاص ليه، موجود في فيديوهات القناه. شارع مليان بالشجر والنخيل، ونسبه التشجير فيه جميله جدا. وكمان الشارع هنا موجود فيه عدد كبير من السفارات، وموجود فيه عدد كبير من السفن النيليه، وفيه موجود نوادي التجديف، موجود فيه متاحف ومكتبات وفنادق ومجموعة من الشركات والوحدات الإدارية. وطبعا كل اللي قلته ده بسبب موقع الشارع، وإنه بيطل مباشرة على النيل. حتى ان الرئيس الاسبق محمد انور السادات كان ساكن هنا في شارع النيل، وده ليه تميزه بشكل كبير. وكان في كمان مهبط طيارات كده، هليكوبتر موجود على النيل مباشرة قدام البيت او الفيلا الخاصة بيه، واللي موجودة هنا في شارع النيل قريب كده من فندق شيراتون القاهرة. ما زلنا بنستمتع بالأجواء الشتوية الرائعة في القاهرة، وفي رحلة في شارع من أهم شوارع الجيزة، وهو الشارع اللي متسمي على اسم المحافظة ككل. ولو لسه موجود معايا في الفيديو، أتمنى أنك تعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. من شارع النيل دخلنا شارع ويصا واصف، ومن شارع ويصا واصف رجعنا مرة تانية على شارع الجيزة، وقدامنا هنا حديقة الحيوان. وهنلف بقى ونرجع عشان ننزل النفق في اتجاهنا لشارع البحر الأعظم، واللي إن شاء الله هيكون في نهاية رحلتنا. الجزء اللي جاي ده هو في كوبري الجامعة. لو كملنا ودخلنا يمين هنطلع على كوبري الجامعة، وهنعدي نهر النيل، وهنكون في اتجاه بقى المنيل وشارع عبد العزيز آل سعود. وبعديه هيكون في اتجاه شارع القصر العيني، وممكن بعد كده نكمل على حي السيدة زينب، الحي الشعبي العريق، ومنطقة زينهم. في امتدادات كتيرة. احنا لفينا بالفعل، بقت جنينة الحيوانات موجودة على يمنا مرة تانية. زورنا الجزء ده من الشارع يمكن للمرة الثالثة، ولكن عشان اوريكم اكبر كم ممكن من الشوارع المتقاطعة والشوارع المتوازية مع مسار رحلتنا النهاردة، وهو شارع الجيزة. وان شاء الله ده نهج هنحاول ان احنا دايما نكرره. لو كنا بنزور شارع هنحاول نزور دايما الشوارع القريبة منه او المتقاطعة معه او جزء منها، بحيث ان احنا نشوف زي ما بنشوف الشارع الرئيسي، فنشوف مجموعة من الشوارع الفرعية المتقاطعة مع الشارع الرئيسي ده، ونشوف نبض الحياة فيها. خلاص نازلين النفق مع بعض في نهاية الجولة والرحلة، وهو النفق اللي بيعدينا شارع مراد وبيوصلنا لكوبري عباس، ومن بعده شارع البحر الأعظم ويوصلنا لامتدادات كتير والكورنيش النيل مرة تانية. بعد الشارع في جزء صغير كده بيبقى متسمي باسم الدكتور بهي الدين بركات، وبعديه بننزل نفق مرة تانية بيعدينا وبيكون فوقينا في النفق ده كوبري عباس الشهير، ومن بعده بيبقى امتداد الشارع باسم شارع البحر الأعظم، واحد من أهم شوارع الجيزة برضو، واللي منه بنوصل لساقية مكي وللمنيب. بنكمل بقى بعد كده للحومدية ومجموعة من قرى الجيزة. فوقينا زي ما حضراتكم شايفين هنا كوبري عباس، وداخلين خلاص على شارع البحر الأعظم. كانت رحلة ممتدة جوه شارع الجيزة،
واللي اتمنى ان تكون الرحله دي عجبتكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. مهم جدا اللايك للفيديو لانه بيفرق جدا في مساله انتشار الفيديو. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.